بس والله يا جدعان ما كانش ينفع الناس دي تكسب النصر. الفرقه من السعوديه وكل حاجه، بس فيها كريستيانو وفيها ماني، وماني نزل الشوط الثاني وكل حاجه، ونزل وكان بيلعب تاليسكا. كانش ينفع يكسبوا الناس دي وفوفانا. كان هيجي يقول لك احنا كسبنا النصر، احنا كسبنا ريال مدريد ضربة جزاء، زيزو جابها وكل حاجه. بس هيجي يقول لك ايه؟ احنا كسبنا النصر، فرقه بيلعب فيها ماني بيلعب فيها كريستيانو وتاليسكا وفوفانا. يا عم دي فرقه تعبانه شبهك، والله فرقه تعبانه شبهك. مين اتخن فرقه في السعوديه؟ الهلال السعودي بيديله 4 في كاس العالم، بطوله رسميه مش بطوله وديه. وصباح الخير ومساء الخير على حسب الوقت اللي بتشوف فيه الفيديو ده. النهارده هنتكلم مع بعض على ماتش الاهلي والمصري. هنتكلم مع بعض، احنا مش محللين ولكن احنا بتوع كوره على قدنا كده، بنتكلم بلغه الشارع، ملناش دعوه بقى التحليل والحظاظات والتوكه والكلام دوت، احنا ملناش دعوه بالكلام ده. احنا بنتكلم كلمتين مع بعض كده، كاتنين قاعدين على القهوه بيتكلموا مع بعض. هتقول لي بقى اصل خالد الغندور شفت له بوست من يومين بيقول لك الزمالك هيلاعب النصر اللي فيه كريستيانو ومش عارف ومين ومين ومين، والاهلي هيلاعب المصري في كاس مصر. ماشي، انا معتذر عن البطوله دي، ولو انا كنت رحت كنت هشرفك وهشرف مصر وهشرف افريقيا كلها. افريقيا كلها طلعت من البطوله العربيه. الاهلي لو كان راح مستحيل كان هيطلع من الدور الاول، مستحيل. كنت هصعد دور تاني وكنت ممكن اصعد. فما تجيش بقى انت ايها المشجع الزملكاوي التعبان تقول لي احنا كنا بنلاعب النصر وانت كنت بتلاعب المصري. ما انا معتذر عن البطوله لان كان عندي افريقيا وكان عندي كاس مصر وكان عندي سوبر مصري وكان عندي الدوري المصري. انت كانش عندك ده كله، انت بتلعب الدوري وكنت خسران نص نهائي الكاس من بيراميدز، واعتذرت عن السوبر عشان كنت خايف تلعب عشان خاطر وعملت حجتك كهربا. فما تمثلش وتعمل لي ان انت فظيع. فالحمد لله والله اللي هم ما كسبوش النصر، كنا هنعيش في زيطه يعني اوسخ من نهائي القاضيه. يعني هم لو كانوا خدوا نهائي القرن من الاهلي ما كانش هيزيطوا زي ما هيزيطوا اللي هم كسبوا النصر. كنت بلاعب ريال مدريد، كنت بلاعب فينيسيوس جونيور وكريم بنزيما ولوكا مودريتش وتوني كروس كاس العالم، وما عملتش زيك كده. قلت لك انت رايح تلعب فيوتشر ولا سيراميكا، وكنت بلاعب قبلها بسنتين ولا قبلها بسنه كنت بلاعب بايرن ميونخ وانت كنت بتلعب قصاد الشرقيه للدخان. فوالنبي ما تعمليش اللي انت تقيل في الكوره وانت مالكش فيها. انت قبل ما تصعد اصلا، قبل ما تروح بطوله عربيه باسبوعين تقريبا، من اسبوعين لسه رازعك 4 كانوا سخنين. فما تمثلش. وشفت لهم على قناه الزمالك محمد رجب، مش عارف ده صحفي ولا اعلامي ولا ده مهنته بالظبط على قناه الزمالك. ثانيه واحده، بيقول لك مش مكسوفين من نفسكم؟ الزمالك هيلاعب رونالدو يوم الخميس وانتوا في نفس الوقت هتلاعبوا جريندو. الزمالك اللي انتوا كنتوا بتتريقوا عليه بقى البريمو ووصل العالميه بفضل دعم راجل اسمه مرتضى منصور. طب يا عم انا مكسوف. اولا كده جريندو ما بيلعبش في المصري، خلاص مشي من المصري. يعني انت لو صحفي ولا اعلامي فانا مشجع بسيط اهو بقول لك اصلا جريندو مشي من مصر من بدري. يعني هو الموسم خلص في الدوري، هو جريندو مشي. دي حاجه. الحاجه التانيه بقى، انا بلعب في كاس مصر ورايح العب كاس عالم كمان شهرين 3. انت اصلا ما شمتهوش ولا عمرك هتشمه ولا هتعرف توصل له. راح العب في كاس العالم بقى في السيتي وفي الاتحاد السعودي، في فرق تقيله، واسمه في الاول وفي الاخر اسمه كاس عالم مش بطوله وديه. البطوله العربيه بطوله وديه. هتقول لي بقى الفيفا معترف بيها ولا مش معترف بيها؟ هقول لك انا ماليش فيه. هي بطوله وديه، حتى لو الاهلي راح لعب فيها السنه الجايه هقول لك برضه هي بطوله وديه. مش عشان الاهلي راح لعب فيها اقول لك بقى هي معترف بيها ولا هي بطوله رسميه ولا الكلام ده. لا، هي بطوله وديه معروفه اللي هي بطوله وديه. ما تقوليش انا لعبت كريستيانو ولعبت الناس دي. هي لو هي يعني البطوله دي اصلا بتتاخد بتصنيف، انت صح عشان انت بس القطب الثاني بيقولوا عليك، يعني القطب الثاني في مصر بعد الاهلي. لكن الاهلي من اول الفرق اللي كانت رايحه، ومع العلم اللي هو كان ثالث الدوري، وكانوا باعتين لي الاهلي والاهلي اللي اعتذر عن البطوله. فبس هي دي النقطه اللي حبيت اوضحها لك. و... والاعلامي بتاعكم اللي بيقول لك مش مكسوفين ولا لا، احنا مش مكسوفين. مكسوفين من ايه؟ انا كنت عايز العب البطوله دي كنت رايح العبها. ولو لو كانت حكمت اللي هم يختاروا ما بين الاهلي وبين الزمالك كان طبعا الاهلي اللي هيروح. بس كده انا حبيت بس اوضح النقطه دي عشان الكلمتين دول ضايقوني. يعني مش عارف بقى ده مهنته بقى، صحفي ولا اعلامي ولا ما تعرفش اصلا الناس بتطلع على قناه الزمالك دول بس. ونخش مع بعض بقى ماتش الاهلي والمصري، من اوحش الماتشات
اللي الاهلي لعبها مع مارسيل كولر ما لعبتش بربع جنيه كوره الشوط الاول ونص الشوط الثاني. انا كنت بشوف رامي ربيعه بيخش يهاجم ومش عارف، مش فاهم الاهلي كان بيلعب ازاي. الفرقه كلها كانت وحشه واللعيبه كلها بتفكر في الاجازات اللي هتاخدها خلاص بعد الماتش، اصل ده اخر ماتش خلاص في الموسم. اللعيبه طلعت تعمل فتره اعداد واللعيبه كلها بتفكر في الاجازه من دلوقتي، فاللعيبه ما كانتش مركزه والاهلي دخل في جون اتلغى مش تسلل. وانا بقول لك مش تسلل، انا فرحان انك كسبت بالتحكيم، تمام كسبت بالتحكيم. ولما بكسب من غير تحكيم انت بتقعد تقول لي برضك التحكيم ومش التحكيم. ضربه الجزاء بتاعت حسين الشحات مش ضربه جزاء وكسبت بالتحكيم. اصل الفرقه دي والحزق اللي شفته في الملعب من لعيبه المصري ومن علي ماهر اللي هو ابن الاهلي حزق. انت بتلعب نهائي كاس عالم، ايه ده يا عم ده؟ اشمعنى علي ماهر اللي بيعمل كده على طول؟ ليه كل ماتش للاهلي علي ماهر بياخد انذار بياخد طرد؟ انا بشوفك بتلعب قدام الزمالك بتبقى قطه بلد. يعني انا ماشي، انا موافق لو انت بتلعب كده قدام اي فريق بتلعبه علي ماهر والمصحف تاخد الدوري، والله تنافس الاهلي على الدوري، بتبقى انت القطب الثاني بتاع الدوري. اي فريق هتمسكه، لو مسكت الشرقيه للدخان مش عارف ليه علي ماهر بيحزق كده قدام الاهلي ويبقى هيموت ويكسب الاهلي بالذات، يخش في الجون من الكور الثابته اللي انا لساني دلدل ان انت نقطه ضعفك الكور الثابته. دخل فيك جونين من كور ثابته، واحده من ركنيه وواحده من فاول. ليه احنا مش عارفين نعالج النقطه دي؟ مش عارف تلعب على الكور الثابته؟ مسك كل لاعب، شوف اللاعب المميز ومسكه اللاعب مميز من عندك يا عم. مش شرط يطلع معاه في الكور الثابته، مش يطلع معاه في الهواء يضايقه يعطله. ايدك جنبك كده يا باشا، لو انت بتلعب خماسي هتعرف تعطله ازاي، فاهم؟ يعني انا بلعب خماسي ومعايا لاعب رخم مثلا وهتلاعب بعرضيه، لا انا هعرف اضايقه مش هخليه يطلع على الكوره مرتاح. انا هيطلع للكوره او هيطلع، انا مش همسكه وانا ايديا جنبي، مش هعمل معاه ضربه جزاء ولا هعمل معاه اي حاجه. فانا مش عارف ليه الاهلي مش عارف يعالج النقطه دي. كل كوره ثابته عليك بتبقى خطر، وعندك الشناوي اصلا بيطلع على الكور. يعني هو المفروض الشناوي بيطلع على اي كوره بياخدها، لا الشناوي ما بيطلعش واللاعيبه بتبقى متمركزه غلط ومش عارفه يعني هو ايه. المصري فرقه المصري كلها ما فيهاش غير مروان حمدي هو اللي بيطلع على الكوره الثابته، مش عارف تمسكه. ما انت عندك رامي ربيعه بسم الله ما شاء الله دورين في بعض وجنباته حلوه وبنقعد نقول رامي رجوله ورامي بتاع ما تطلع يا عم مع الراجل ده. مفيش حد طلع على الكوره غيره، يجيب فيك جونين، واحد يتلغي عشان المدافع بتاعهم كان تسلل والجون التاني يتحسب وكان هيجي في الجون تالت. ما مش كلام برضه، انا فريق كبير وكبير القاره واحسن نادي في افريقيا، واخد دوري واخد افريقيا واخد كاس واخد 2 سوبر. انا مش عارف عليك نقطه زي دي. لو لعبت عندها لاعب مميز في الكور الثابته وبيعرف يحطها كويس جوه الماتشين هيكسبوني. اتمنى من اداره الاهلي تشوف لنا مدافع مميز جدا في ضربات الراس يعرف يعالج لي الحته دي. محمد عبد المنعم كويس ولما بيغيب انت بتحس بمعاناه في الضربات الثابته، اذا كانت بقى ركنيه ولا فاولات من حوالي ال 18. وانت شفت الضربات الثابته كانت هتخسرك بطوله مهمه زي دوري ابطال افريقيا وكانت هتطلعك النهارده من الكاس لولا ضربه الجزاء لعبد العزيز السيد ولا مش عارف الحكم اسمه ايه كده، عماد السيد عماد عبد العزيز ولا مش عارف اسمه ايه، اداك ضربه جزاء كده بالحب. كان قاعد امبارح بيتعشى مع محمود الخطيب فقال له بكره انا لازم اكسب المصري، انت ايه رايك؟ قال له يا عم كسبهولي عادي، فاهم لما اكسب بالتحكيم. طبعا الكلام ده كله هبد، انا بهزر. ولا ضربه الجزاء والجون اللي اتلغى فعلا ملغي ده تسلل، بس انا بريحك كمشجع زملكاوي عشان ما تقعدش تزيد كتير وتقعد تتكلم. هو الحكم كان بيفطر امبارح كان بيتعشى امبارح مع الخطيب وقال له احنا عايزين نكسب المصري عشان مش هينفع اخسر وده اخر ماتش في الموسم فمش هينفع اخسر من المصري، وبالذات المصري. اي فرقه بتيجي من الحته من بورسعيد ولا اسماعيليه ولا الكلام الفرقه دي احنا ما بنخسرش منها. نيجي بقى للباشا ابن الباشا، مش عارف هو بقى ماسك زل على الاداره ولا ماسك زل على المدير الفني، طاهر محمد طاهر. انت عارف انا بتكلم على مين وجوده في القايمه والله ولا نافع باك يمين ولا نافع جناح يمين ولا نافع جناح شمال ولا نافع في الملعب. والله انا عديت له الكور اللي جات له النهارده، جاله بتاع 10 كور خسر منهم بتاع 8 والله، والكورتين اللي باصاهم صح كان لاعب جنب ما عملش اي حاجه. يجي يعدي من واحد تتقطع منه، يجي يباصي اللاعب يعني في ما بينهم لاعب بس ما يعرفش يوصلها له. مش عارف ده ازاي، هي ارزاق. مش عارف ده ازاي بيلعب في الاهلي ومستمر لحد دلوقتي. ده زائد طبعا ان اصاباته كتير وانا تعبت والله العظيم، زهقت من طاهر محمد طاهر ده. هو الميزه الوحيده اللي في طاهر ان هو اسمه تعرف تقراه من اليمين ومن الشمال. انا مش شايف له اي ميزه في الاهلي غير كده، يعني اعرف اقراه من اليمين واعرف اقراه من الشمال هيديني نفس المعنى، لكن كفايده في الملعب مفيش، ما باخدش منك اي حاجه. وخالد عبد الفتاح مميز جدا في قلب الدفاع، ما تلعبولوش باك يمين تاني. هو في الباك اليمين ليه نقطه ضعف وما بيعرفش يغطي وبيطلع بالكوره بيبقى وحشه الكوره في رجله، فهو الدفاع حلو. فالمقصد من الكلام هنا ان خالد عبد الفتاح يثبت يبقى بديل مثلا لياسر ابراهيم ورامي ربيعه كويس مش وحش، يبقى هو سيرد باك تاني وبيعرف يغطي ناحيه اليمين مثلا في ظهر محمد هاني ولا حاجه. قفشه المعلم قفشه، والله انت لو هتستغنى عن لاعب
ما تستغناش عن القندوسي. القندوسي حلو والله. انت عايز ممكن تمشي القندوسي عشان انت عايز تجيب مهاجم تقيل ولا حاجه، بس انت قبل ما تمشي له القندوسي طلع قفشه اعاره وبيع طاهر محمد طاهر. انا سمعت اللي هو جاي له عرض من زد، بيعه والله. مش تندم. لما كان في الاهلي اللي هو اتقل فريق في مصر ما كانش باين، فهو يروح يلعب في زد ولا اي حاجه ممكن يبين، يكون هو نجم الفريق كده، ولا هو واحد معاه افريقيا ومعاه كاس ولعب كاس عالم وكده، يكون عنده خبرات مع الفرق الصغيره دي هيفرق معاه. لكن مع الاهلي هو مش فارق معاه في اي حاجه. نطلع قفشه اعاره، نبيع طاهر، احمد عبد القادر طلعه اعاره تاني لسموحه، يرجع تاني يلعب وياخد ماتشات كتير تاني ويرجع لفورمته، عشان احمد عبد القادر بقى ناس الكوره من القعده على الدكه. وانت بقى عندك دلوقتي رضا سليم، وعندك امام عاشور بيلعب نص ملعب ويعرف يلعب جناح كويس جدا، جناح ناحيه الشمال. مش شايف ان انت هتعطل في حاجه. ولو جبت مهاجم حلو يبقى انت تمام. وكهربا هفضل لحد امتى بشوف كهربا بالمستوى الدنيء ده؟ يعني انا كهربا ما افتكرلهوش غير لحد نهائي افريقيا. يعني انا كهربا اخر ماتش شفته مميز لكهربا كان قبل النهائي. يعني ماتش النهائي ما كانش حلو بس كان موجود، كان عامل روح مثلا في الماتش، اضغط للعيبه، يروح يتكلم مع اللعيبه كده. قبل النهائي ده كان اخر ماتش مميز لكهربا. من بعد نهائي افريقيا ومن بعد ما خدنا افريقيا ونام على الكاس وتصور بالكاس وهو نايم مع كاس افريقيا، هو ما بانش تاني. ما يبانش بقى غير في احتفال الدوري باذن الله. لو طلعت عملت فتره الاعداد هيبان. هو اكتر لاعب بيطلع بياخد ترند كده على السوشيال ميديا، بيحب يظهر كتير، بياخد اللقطه. فكهربا اتمنى يرجع تاني، كهربا اللي كان راجع وعايز يكسر الدنيا، ما حسش اللي هو شبع من الكوره وخلاص هو على كده. محمد هاني عجباني قوي الخبرات اللي اكتسبها محمد هاني، وان هو حاسس ان هو بقى كابتن في الملعب. ازاي؟ لعيبه المصري كلها النهارده وكلهم شغالين ضرب في محمد هاني. هو انت اول ما خد انذار في اول الماتش هو ظبط حاله وبقى عارف يهدى وما ما يتجرش ورا الاستفزازات اللي كانت بتستفزه لعيبه المصري، وبقى يعرف يضايق اللي قدامه من غير ما ياخد انذار، من غير ما يعمل اي حاجه، من غير ما انت مثلا كحكم تشوف اللي هو مثلا زق لاعب، ضرب لاعب كده في الخباثه. لا، هو انا خدت منك الكوره، انا هضايقك في الملعب، مش هعمل معاك فاول، مش هضربك، مش هعمل معاك زي ما انت بتعمل، انا هادي، وتعالى انت خد مني الكوره، انا همرجحك بمعنى الكلمه. بقيت هادي وبقيت حلو وبقيت مميز وتقيل على الكوره. دي كلها خبرات اكتسبها محمد هاني ما كانتش موجوده فيه السنه اللي فاتت. اول سنه لمحمد هاني يبقى 100 100. نرجع تاني بقى للماتش، وان المصري كان ضاغط عليك من قدام وكان بيعرف يطلع بالكوره كويس، وكان اميز منك واحسن منك طول الماتش. بس المصري وقع بدنيا، وانت اللي فرق معاك اللي انت بدأت واقف على رجلك بدنيا. ودي حاجه ترجع لمدرب الاحمال في الاهلي، ان انت اللعيبه بقت تعرف تلعب 120 دقيقه بشكل مميز، باستثناء مثلا علي معلول نظرا لسنه طلع في نهايه الشوط الثاني، في نهايه الشوط الاول. ما افتكرش حد تاني وقع في اللعيبه غير علي معلول ومروان عطيه. تعبوا شويه بس انت كنت واقف على رجلك بدنيا، كنت عارف تلعب وكنت مميز، وهو دوت اللي ساعدك انك تكسب. ونيجي بقى في نهايه الحلقه نتكلم على اميز 3 لعيبه، ومش هنتكلم عن الاسوأ لان نص الفرقه كانت وحشه. فهنبدا مع بعض باللعيبه المميزه، واولهم طبعا محمد الشناوي اللي شالك ازيد من جونين 3 كانوا يخشوا فيك من الدفاع، وغلطات من الدفاع، وفي كوره في الدقيقه 2 كانت هتقلب عليك الماتش، وكانت من بدري قوي كان هيجي في الجون بتاعت مروان حمدي اللي هو شاطها والشناوي شالها وقعد كده في الارض لحد ما الجهاز الطبي ينزل له عشان يهدي. حس ان اللعيبه مش موجوده اصلا في الملعب واللعيبه لسه ما نزلتش، فحب يهدي الدنيا. الشناوي رقم 1. معانا التاني محمد هاني، زي ما اتكلمنا مع بعض ان هو بقى مميز قوي في حته الثبات الانفعالي، وان انا ما انجرش ورا لعيبه الخصم، اللعيبه اللي هي بتحاول تستفزني وتطلعني بره الماتش وانا واخد انذار عشان ما اضطرتش. فعجباني قوي. ودي نقطة ما بيعملوهاش غير كباتن الأهلي، اللي هو كابتن الأهلي اللي هو بقاله سنين في الأهلي واكتسب خبرات خلاص، وبقى عارف أنا بدور الكرة المصرية دي كلها إزاي، بدور الكرة دي كلها إزاي. يعني أنت نازل ولقيتني واخد انذار في اول الماتش، اتعصبت وخدت انذار وكده، فانت بتحاول تطلعني بره الماتش عشان الفريق تلعب ناقصه واحد. عجبني قوي محمد هاني اللي هو ما انجرش وراه من الفكره دي، ثبت وفضل زي ما هو وكمل الماتش. واللاعب الثالث احمد القندوسي. القندوسي كان مميز جدا، الكره تحت رجله سهله، بيطلع بالكره كويسه، جاب جون جميل قوي من شوطه من بره ال 18. والدي اللي انا صوتي ده اتنبح من التسديدات اللي هي بتخلص ماتشات اهي، صعدتك نص نهائي وفرقه كانت يعني اعوذ بالله من الصفار والغل اللي كانت بتلعبك بيه، خلصت لك ماتش معاهم. فالتسديد حاجه مميزه جدا، واتمنى لعيبه نص الملعب بتاعتك كلها تكون بتعرف تسدد، ولما يجي لها فرصه تسدد سدد، خلص الماتش يا سيدي، ما فيهاش اي حاجه.
ولو ما جاتش جون عادي. يعني في العلم بيقول لك ان ما بين كل 3 تسديدات ما بين الايمن والعارضه بيجي جون. انا عايزك كل ماتش سدد لك 5 6 كور كده تجيب لك منهم جون، واللعيبه بتاعتك تاخد على الشوط من بره ال 18 لما تكون بتلاعب فرقه تقيله ومش عارف تهاجمهم. لما لاعب يكون كرة تحت رجله على خط ال 18 ولا حاجه، يكون هو اصلا مميز في حته التسديد، ممكن من هجمه ميته تجيب جول. وبس كده. لو وصلت معانا في الحته دي في الحلقه ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس وتستنى حلقات الجديده. سلام.